شباب، أهلا وسهلا بيكم يا أعزائي. النهاردة عندنا حل من امتحان May 2019 International. عندنا النهاردة passage number 4 في ال reading وعندنا passage number 3 في ال writing. Passage 4 في ال reading is a social science passage، فهناخد فيها social science lesson هنقراها. هنتعلم بعض ال keywords المهمة وبعض ال vocabulary المهمة by reading the passage English fitness, and finally هنحل ال passage مع بعض بالتفصيل إن شاء الله. وبعدين هنعمل passage 3 writing إن شاء الله. Are you ready? Say yes. Yes. افتح معايا passage 4 reading يا عزيزي. Please do not forget, as I remind you frequently in امتحان May 2019 International, الفورمات بتاعه النسخة دي is one of the Chinese نسخ، يعني ما بتبقاش very accurate النسخة نفسها في الفورمات بتاعها، فممكن تلاقي spelling mistakes، ممكن تلاقي comma ناقصة، ممكن تلاقي apostrophe ناقصة، حاجات زي كده. فبليز ميك شور واحنا بنشتغل مع بعض انك تنتبه للحاجات دي. وحب دايما ان الامتحانات اللي فيها شك زي كده حضرتك ما تحلهاش لوحدك، او لو غلطت في حاجة مثلا ما تقعدش تفكر فيها وتحتاس وتقول الله انا غلطت فيها ليه وايه الحكايه وليه دي كده المفروض تبقى كاما مش تبقى داش، ازاي الاجابه فيها داش، ممكن تبقى غلطه مطبعيه لو الامتحان امتحان صيني زي الامتحان ده. اوكي، فبليز ركز في المعلومه دي ما تنساهاش من فضلك. يلا عندنا passage number 4 في ال reading دلوقتي, and let's begin by reading the passage and trying to understand it as much as possible. This passage is adapted from Francesca Gino, The Surprising Benefits of Sarcasm. مهم جدا المين keywords خاصة لو science أو social science passage. 2010 Scientific American Division of Nature America Inc. Sarcasm involves constructing or exporting contradiction between intended meanings. It is the most common form of verbal irony. That is، طالما قلت that is يبقى عندي هنا ايه؟ شرح. وطالما عندي شرح في الباسج وانا بقرا اي حاجه على طول تسطر على الحته دي تحط جنبها ستار، لانك عارف ان هتيجي هنا حاجه مهمه طالما انا بشرح لك الحاجه دي. Allowing people to say exactly what they do not mean. Often we use it to humorously convey disapproval or scorn. Pal, don't work so hard, a boss might say, for example, on catching his assistant surfing the web. وحط لي هنا ستار عشان في example. يبقى الباراجراف الاولاني ده مهم جدا، فيه 2 ستارز، واحده لان في شكل سنتنس بتاعت الشرح اللي هي الداش وبعدين that is بشرح لك حاجه، و2 علشان بعد كده بيديني an example at the end of this paragraph. يبقى انا كده اقدر افهم اكتر ايه الحاجه اللي هو بيتكلم عليها. ماشي. كانجلش فيتنس بقى، يعني ايه irony؟ كلمه irony او verbal irony، في نوعين من الايروني. verbal irony معناها ايه؟ verbal معناها بالكلام، تمام، verbal يعني بالكلام. الايروني معناها اني اقول عكس اللي انا اقصده، اقول عكس اللي انا اقصده، وهو ده المقصود بيه هنا بساركازم. بساركازم هنا المقصود بيه verbal irony، وهو انك تقول حاجه عكس اللي انت تقصدها. اوكي، مثلا يبقى واحد عيان في المستشفى ونايم على السرير وتعبان ويعني مش قادر يتحرك اساسا، ويجي واحد يقول له ها ايه اخبارك ايه النهارده؟ يقول لا تمام زي الفل، انا كنت لسه مخلص جري حوالين التراك 3 لفات ويعني الحمد لله كل حاجه. ده ايه؟ بيتريق. ماشي، دي الايروني، السخريه هنا، انه بيقول عكس اللي هو يقصده. اوكي، زي لما الباص في الشغل يقول للموظف بتاعه انت جاي على نفسك كده ليه؟ بالراحه على نفسك شويه كده، يعني الشغل مش هيطير، حرام صحتك، وهو اساسا بيتريق عليه لان هو الراجل ما بيشتغلش. اوكي، طيب. And yet behavioral scientists Lee Wang of INT Business School وآدم جالينسكي of Columbia University and I، طبعا المفروض يكون هنا في comma، يبقى هنا عندنا ايه؟ scientist name tag. حلو، مالهم بقى؟ found that sarcasm may also offer an unexpected psychological payoff
comma greater creativity. خلاص؟ هنا بقى الحتة دي أو السنتنس دي مهمة ليه؟ لأن بقول لك في بداية الباراجراف أصلا قبل ما أقول لك الستادي اللي الساينتست عملوها إن إحنا found، يعني بيقول لك هنا إيه؟ الريزلت، بيقول لك النتيجة بتاعة الستادي قبل ما يشرح لك الستادي. الحتة دي مهمة جدا. we found إيه بقى؟ إن sarcasm بيوصل بينا لإيه؟ greater creativity. ماشي؟ حلو. The use of sarcasm in fact يعني تأكيد، يبقى تحط star. sentence فيها تأكيد يبقى الauthor عايز يقول حاجة مهمة. appears to promote creativity for those on both the giving and receiving ends of the exchange. يبقى ال creativity بتزيد للناس اللي بتقول الساركازم والناس اللي بتسمع الساركازم. طيب example للساركازم ممكن نقول عليه هو النكت. يبقى عندك مثلا وضع وحش مثلا في البلد، مشاكل بتحصل والناس تألف نكت على المشكلة دي. النكت دي بتعمل ايه؟ creativity عند الراجل اللي بيقول النكتة وعند الراجل اللي بيسمع النكتة، بيخليه يبقى creative، بيخلي مخه يكون creative. Instead of avoiding snarky remarks completely, our research suggests that, used with care and in moderation, clever quips can trigger creative sparks. طيب snarky معناها فيها غلاسة أو فيها تريقة، تمام؟ حاجة snarky يعني فيها غلاسة أو تريقة. قال لك الريسيرش بتاعنا بيقول إن بدل ما أقول لأ مش المفروض الناس تبقى عندها سخرية خالص، السخرية دي وحشة المفروض ما نستعملهاش، لأ ده بتقول إنك لو استعملت السخرية دي بس استعملتها with care and moderation يعني باعتدال. moderation كلمة مهمة قوي اكتب عليها اعتدال. clever quips يعني قفشات. clever quips بالعربي يعني قفشات. يعني ايه قفشات؟ يعني نكت صغيرة، يعني حاجات فيها تريقة بسيطة، حاجات فيها سخرية شوية. can trigger creative sparks. يبقى الباراجراف ده كله بيقول حاجة واحدة، إن استخدام الساركازم ده بيخلي في creativity. Okay? Early research into how people interpret sarcastic statements revealed. بسرعة قبل ما أكمل، ممكن حد يقول لي ليه هنا لازم أحط ستار وأنتبه قوي للباراجراف ده؟ الباراجراف ده من غير ما أقرأ بيتكلم عن إيه؟ أول حاجة بيتكلم عن research. أوكي؟ يبقى هنا هنكتب إيه؟ research. اللي أهم بقى من إنه بيتكلم على research إنه بيتكلم على what kind of research؟ early research. و early research ده معناه إيه؟ طيب. أوكي؟ هكتبها لك بالصغير هنا كده عشان تبقى مكتوب عليه إيه؟ اكتب إيه؟ time. أوكي؟ طيب. early research. يبقى هل ده الريسيرش اللي عاملينه مستر فلان ومس فلان ومس فلان، الناس اللي احنا بنتكلم عليهم دول؟ نو. ده الريسيرش اللي كان قبل كده. خلاص؟ طيب لما author بتاع social science او science passage يقول لك الريسيرش القديم كان بيقول كده، عايز يوصل ليه؟ حاجه من اتنين، يا اما ان الريسيرش القديم ده كان صح وانا بكمل عليه، يا اما ان الريسيرش القديم ده كان غلط وانا بقوله حاجه صح، او كان كذا وانا بقول حاجه different. مفهوم؟ طيب. Early research into how people interpret sarcastic statements revealed, as one might expect, that most perceive such comments as critical compared with more direct utterances. يعني ركز معايا الحته دي مهمه قوي. الناس بتperceive، يعني ايه perceive؟ vocabulary word. يعني ايه perceive؟ يعني view، understand، بيفهموها، بيشوفوها، بتوصل لهم كده. اوكي؟ بيفسروها. الكومنتس اللي فيها sarcasm as critical compared with more direct utterances. يعني ايه؟ يعني انا موظف كسلان،
لو جه المدير بتاعي وقال لي بطل كسل اشتغل، دي مش هزعل منها قوي. بس لو جه قال لي بالراحة على نفسك، حرام صحتك، الشغل كده مش هيطير، بالراحة على نفسك، اهدى شوية كده وخد، لازم تاخد بريك، بيتريق عليا، هتزعلني زيادة. مفهوم؟ يبقى الناس لما بيجيلهم المعلومة فيها تريقة، ممكن ده يكون بالنسبة لهم يحسوا انه critical زيادة، ان هو بينتقد زيادة عن لو انت قلت لي الحاجة على طول. يعني ببساطة شديدة، ودي نصيحة للبيرنتس وللولاد، لو انت باباك قال لك يا محمد خش ذاكر، اوكي، دي غالبا هتجيب نتيجة اكتر من لو باباك قال لك ايه المذاكرة دي كلها يا محمد، انا فخور بيك يا ابني، لا لا لا، ده انا عمري ما شفت حد زي كده، انا وانا قدك عمري ما كنت بذاكر كل ده، ياه ربنا يخليك، ده انت عبقري، ده انت مش كده. التريقة دي هتجيب نتيجة اوحش، هتخليني مش عايز اذاكر زيادة. ده اللي هو بيقول. اوكي تمام، ماشي يا محمد. اوكي ماشي. In one study published in 1997, هنا عندي date, 32 participants read scenarios in which, for instance, one person did something that could be viewed negatively, and a second person commented on the behavior to the first person. ركز. Person number one عمل حاجة negative. One person عمل حاجة negative. Person تاني commented على الحاجة النيجاتيف دي, either literally or sarcastically. Consistently, participants rated sarcasm to be more condemning than literal statements. يعني ايه literal او literally بالعربي؟ يعني حرفي. يعني حرفي يعني بتقول الحاجة اللي انت تقصدها. اوكي، اللي هي ايه؟ محمد خش ذاكر، ده اللي انا اقصده، ده literal. sarcastic اللي هو ايه؟ حرام عليك صحتك يا ابني، خليك كده، انت المذاكرة هتقطع بعضها، ده انت خلاص، ده انت بص شعرك بقى شكله ايه من كتر المذاكرة، اللي هي ايه؟ التريقة دي. فالناس consistently قالوا ايه؟ ان لما بيجي لهم الكلام النقد ده literally بطريقه حرفيه، بيسمعوا الكلام. زي لما اقول لك ايه؟ ركز معايا وبص لي واكتب معايا نوتس، ما تبصش على قاعد جنبك مثلا. اوكي تمام، ده كده ايه؟ literal. اما لو اتريقت عليك هتزعلك زياده دي. حلو كده؟ ماشي. And sarcasm can be easily misinterpreted, particularly when it is communicated electronically. ركز بقى في اللي جايه دي. According to a 2005 study، يبقى دي هنا ايه؟ study 2، وهنا كان في research number 1، يبقى عندي هنا 1 وعندي هنا 2، يبقى كده عرفنا ان في 2. وفيها ايه كمان؟ فيها date، يعني فيها time. يبقى اللي فوق دي كانت في 1997 واللي تحت دي 2005، وكل دول ما لهمش علاقه بال actual authors بتوع الباسج ده، كل ده ناس تانية. By Jason Parker and Zhu Wen مش عارف ايه of University of Illinois مش عارف ايه، they gave 30 pairs. يعني ايه 30 pairs؟ يعني 30 اتنينات of university students، يبقى 2 و2 و2 و2. A list of statements، ادوهم لستة فيها مجموعة من ال statements، مجموعة من ال sentences، half of which were sarcastic and half serious. يبقى ادوهم لستة فيها مجموعة من ال sentences، نص ال sentences دول مالهم؟ sarcastic فيهم تريقة، والنص التاني serious. Some students relayed messages via email and others via voice recordings. Participants who received the voice message accurately gleaned the sarcasm or lack thereof. يعني lack thereof يعني or not. يبقى أنا عندي let's say 10 جمل، 5 sarcastic و5 serious. أنا هبعت ال10 دول لحد تاني، شوية منهم هبعتهم بالإيميل تكست، وحبة هبعتهم فويس. الناس اللي سمعت السنتنسز دي بالفويس قدرت تفسر إذا كنت أنا بتريق أو بتكلم بجد. أما اللي قرأ الكلام ده في الإيميل ما قدرش إن هو يفسر إذا كنت أنا بتريق ولا بتكلم بجد. وهديك إكزامبل. حضرتك بتبعت لي homework وأنا برد على الهومورك بتاعك وأقول لك إيه؟ Great job عمر.
صح؟ انت بعد الباسج دي بقى المفروض تفكر، هو مستر كريم باعت لي بيقول لي جريت جوب عمر، ده بجد يعني شايف ان انا عملت جريت جوب ولا هو بيتريق عليا؟ اوكي؟ فالناس اللي اتبعت لهم التكست ما يقدروش يفرقوا ما بين التريقه وما بين اللي بجد. انما لو انا بعت لك فويس مسج بعد كل هوم ورك تبعته وقلت لك فيه برافو يا عمر، انا فخور بيك، جريت جوب، جود جوب عمر، ثانك يو، دي بجد. غير واحده تانية اكلمك اقول لك يا عمر ده هوم ورك جميل، ايه الجمال بس يا عمر ده، برافو عليك يا عمر، ماشي يا عمر ماشي، دي فيها ايه؟ فيها تريقه. فهمتوا ازاي؟ ماشي يا عمر اوكي. طيب طبعا اي حد اسمه عمر او محمد دلوقتي هيقعد يفكر في نفسه. دول just examples. 73% of the time الناس اللي سمعت قدرت تفرق اذا كان الكلام ده بجد ولا هزار. خلاص. 56% بقى الناس بتوع الايميل، يعني الناس اللي جالهم ايميل نصهم فهم ونصهم ما فهمش، which means انها زي قلتها. The emailers had anticipated that 78% of the participants would pick up on the sarcasm inherent in their messages. خد بالك من دي. 78% من الناس اللي بعتت الايميل اللي فيه تريقه قالوا الناس اللي انا بعت لهم هيعرفوا ان دي فيها تريقه. يعني الناس اللي انا بعت لها جود جوب يا عمر دي هيفهموها. انا اعتقادي ان 78% هيفهموها بالايميل، انما في الحقيقه only 56% اللي فهموها. يبقى انا البرسبشن بتاعي لان الناس هتفهم تريقتي ده كان غلط. انا افتكرت ان 80% تقريبا هيفهموا ان انا بتريق، في الحقيقه 50% بس هم اللي فهموا ان انا بتريق. That is, they badly overestimated their ability to communicate the tenor of these statements via email. يعني احنا غلطنا في اعتقادنا ان الناس هتفهم الساركازم بتاعنا من الايميل ده. And the recipients of the sarcastic emails were even more overconfident. خد بالك من دي بقى. They guessed they would correctly interpret the tone of the email messages about 90% of the time. يبقى لما جيت اسالك قلت لك ايه رايك، انت بتفهم الساركازم من الايميلز ولا لا؟ تقول لي 90%. انا هعرف اذا كان ده فيه ساركازم ولا لا. انا متاكد ان ده فيه ساركازم، انا متاكد ان ده سيريس. 90% كنت متاكد، وفي الحقيقه انت كنت 50% بس صح. ماشي. وهنا يا شباب ناخد a small social science lesson كده، ركز معايا من فضلك. انا عندي هنا experiment. خلاص. الاكسبيرمنت دي بيبقى فيها حاجتين، فيها results اكتب فوقيها real، افتكرها بالR، real results، وفي حاجة تانية اسمها perception. اوكي؟ وperception دي اكتب فوقيها not real. يعني عندنا example مثلا في الباسج اللي هي passage number 4 في امتحان May 2019 International. بنقول فيها ان مجموعة من الناس بعتوا ايميلز لناس تانية. الايميلز اللي بعتوها جزء من الكلام اللي فيها فيه تريقة، جزء من الايميلز ده فيه تريقة، فيه ساركازم، وجزء تاني ما فيهوش ساركازم، ما فيهوش سخرية، ما فيهوش تريقة، انما هو كلام سيريس. الريل ريزلتس بتقول ان الناس اللي وصل لهم الايميل ده، الايميل recipients اللي وصل لهم الايميل، 56% منهم هم اللي قدروا يعرفوا اذا كان الايميل ده فعلا في ساركازم ولا لا. 56% من الناس او 56% من الايميلز اللي هم قروها. المهم يعني ان نسبة النجاح بتاعتهم في ان هم يحددوا اذا كان الايميل ده بجد او في تريقة 56%. كأنهم جابوا في امتحان 56%، 56 out of 100، يعني تقريبا ساقطين، نتيجة وحشة جدا. هنا بقى بيقارنها بالperception. الperception معناها ايه؟ معناها الناس الريسيبينتس دول، الايميل recipients، لما سألناهم تفتكر انت نتيجتك هتطلع كام؟ تفتكر انت صح بنسبة كام في المية في انك تعرف اذا كان الايميل ده صحيح ولا
يعني كلام بجد ولا كلام فيه sarcasm؟ كانت النتيجة بتاعتهم 90%. اوكي؟ يبقى ده معناه ان الاعتقاد بتاعنا البرسبشن بتاعنا كان بعيد جدا عن الحقيقة. الشكل ده شكل مشهور قوي بيجي في السوشيال ساينس passages وفي الساينس passages، ولكن اكتر في السوشيال ساينس passages where I have a certain study a certain experiment، والstudy او الاكسبيرمنت دي بتقارن ما بين actual real results get من الستادي اللي عملناها، نتائج حقيقية، وما بين البرسبشن او الاعتقاد بتاع الناس اللي اتعمل عليهم الستادي ده. اوكي، انتبهوا، دي كونسبت مهمة جدا بتيجي كتير قوي. ماشي؟ تمام. يلا. In 2015 my colleagues and I، يبقى ايه ده بقى؟ study 3 و time. مش عارف اذا كان ده هيبقى study ولا لا قوي، بس شكله كده study. Discovered an upside to this otherwise negative picture of sarcasm. In one study، يبقى في study اهو. We asked 56 participants to choose a script that was sarcastic, sincere, comma, or neutral. يبقى ادينا 56 people مجموعة من السكريبتس، مجموعة من السنتنسز، وقلنا لهم اختاروا يا إما واحدة تكون sarcastic فيها سخرية، أو واحدة sincere يعني true، أو واحدة neutral يعني مش باين لها، عايزين نقول مثلا إيه the sun sets in the west، just a fact يعني. And then engage in simulated conversation with another subject who was unaware of the script. يبقى جبنا ناس وخلينا كل واحد يختار سكريبت يعني dialogue، يختار صفحة كده فيها كلام، واحد فيه تريقة، واحد بجد كلام بجد، وواحد فيه just facts مش حاجة بتقولها يعني praise أو مدح أو ذم بجد، لا just facts. اوكي؟ وجبنا الناس دول وحطيناهم مع ناس تانية ما يعرفوش أي حاجة عن القصة دي، وقلنا لهم يدردشوا مع بعض. Immediately after our participants enacted the dialogue, we presented them with tasks testing their creativity. For instance, they had to think of a word that was logically linked to a set of 3 provided words. For example, manners, round, and tennis linked to table. We also presented them with a short questionnaire about their perceived sense of conflict during the conversation. Perceived sense of conflict يعني إحساسه بالconflict، إحساسه إن هو مش فاهم ده صح ولا غلط، ده كويس ولا وحش، في عنده صراع. Not surprisingly، ماشي، the participants exposed to sarcasm reported more interpersonal conflict than those in other groups. يبقى الناس اللي دردشت مع بعض في موضوع فيه sarcasm، في موضوع فيه سخرية، حسوا بكونفليكت جواهم، ما بقوش عارفين هو الكلام ده بجد ولا لا، هو الراجل ده بيتريق عليا ولا هو بيتكلم بجد. هقول لك على اكزامبل كده، معلش هطلع هنا بس يمكن تفهمها شويه مني. انا من الناس اللي لما واحد يكلمني يقول لي 1 2 3 كده، يقول لي حاجات محدده كده، برتاح للشخص ده وبعرف اتفاهم معاه. انما لما واحد يجي يكلمني واول حاجه يقولها لي يقول لي يا باشا، يا زعيم الكل، يا ريس، يا مش انت عبقري، انت ما فيش زيك، ده احنا مش عارف لولاك كنا مش، الكلام ده انا بقلق. لما الاقي واحد بيتكلم معايا كده ببتدي افكر، هو الراجل ده بيتكلم بجد؟ هو الراجل ده فعلا يعني شايفني عبقري ومعجب بيا كده فعلا، ولا هو بيتريق، ولا هو عايز حاجه وبينافقني ولا فاهم؟ ده اللي حصل لهم. الناس اللي دردشوا مع بعض في حاجه فيها sarcasm بدا يحصل لهم ايه؟ internal conflict، بداوا يفكروا هو اعمل ايه يعني، ده اصدقه ولا ما اصدقوش. اوكي تمام. more interestingly، وهنا تحط ستار لان ده paragraph بتاع result، عشان كده انا حطيت ستار الاولانيه. والاوثر بيقول لك في الباراجراف بتاع الريزلتس more interestingly، يبقى فيها extreme، فيها مبالغه. Those pairs who had engaged in a sarcastic conversation fared better on the creativity tasks. خد بالك، ركز قوي، الحته دي مهمه جدا، سوبر مهمه. انا جبت 2 وخليتهم يدردشوا مع بعض بسخريه، وجبت 2 تانيين خليتهم يدردشوا مع بعض في حاجه بجد. اوكي، وبعد ما خلصت عملت امتحان اختبار محتاج تشغل فيه مخك، محتاج creativity، للاتنين اللي كانوا بيتكلموا بسخريه والاتنين اللي كانوا بيتكلموا بجد. كل اللي كانوا بيتكلموا بسخريه
جابوا درجات اعلى في امتحان الكرياتيفيتي ده، امتحان الذكاء والابتكار ده، عن اللي كانوا بيتكلموا عادي. اوكي؟ يبقى ده معناه ايه؟ ان لما انت تتكلم بسخرية او تسمع ناس بتتكلم معاك بسخرية، ده بيخلي الكرياتيفيتي بتاعت مخك تزيد. This effect emerged for both the deliverer يعني اللي بيقول and the recipient اللي بيتقبل الconversation, but only when the recipient had picked up on the sarcasm in the script. لما أنا الrecipient فهمت إن الكلام ده فيه تريقة، ساعتها بقى مخي بينور زيادة وبقيت مستعد إني آخد امتحان كويس. وكأنه ركز معايا بس please because this is super important. وكأن الباسج دي بتقول لك إن لو حضرتك قبل ما تدخل امتحان في المدرسة بنص ساعة قعدت مع واحد صاحبك وقعدتوا تتكلموا مع بعض باستخدام الساركازم، تقول له مثلا ايه، انت قلقان من الامتحان؟ يقوم يقول لك لا قلقان ايه، انا ما اقلقش من الامتحانات ابدا، وهو مثلا بيغمى عليه في الامتحانات. ده انا جامد قوي قوي، ده انا بذاكر الماده دي بقالي 6 سنين. ياه 6 سنين بتذاكر الماده دي؟ طب عمل كده، تقعدوا تتكلموا مع بعض بسخريه، وبعدين تدخلوا الامتحان هتجيبوا سكور عالي عن لو انت كنت في بيتك ورحت الامتحان على طول. ده اللي هو بيقول. اوكي؟ طب هل الكلام ده بجد ولا لا؟ نبقى نختبره مع بعض. Why might verbal irony؟ استنى بقى، اللي فات ده كان ايه؟ results، صح؟ الباراجراف ده كان فيه results. طب ايه الباراجراف اللي هيجي بعد results؟ يا اما بينتقد الفكره دي واللي هي الريزلتس دي وبيقول انها محتاجه شغل زياده زي ما اتعلمنا زمان، يا اما ان هو بيقول ان في حد جديد بيعترض على الكلام اللي احنا قلناه، يجيب لك كوت لحد تاني، or ودي غريبه شويه زي اللي هيجي هنا يسالك سؤال، why بقى الverbal irony اللي احنا بنتكلم عليه ده enhances creativity؟ why might verbal irony enhance creativity؟ ده سؤال ايه؟ انا عملت دراسه وطلعت بنتيجه، انا بقول لك الكلام ده صح ولا لا؟ هو صح اهي، الدراسه معموله قدامك، الدليل موجود. طب ليه بقى؟ ليه لما اتكلم بسخريه الكرياتيفيتي بتاعتي تزيد؟ هو ده السؤال. Sarcasm's challenges is that our challenge is that the message sounds serious but should not be taken literally. ده sarcasm. الكلام اللي انا بقوله serious، انا ما بقولوش وانا بضحك، انا بقوله وانا بجد، بس المعنى بتاعه مش المفروض يكون زي ما انا بقول، المفروض يكون عكسه. One way to overcome this is through tone, as when exaggerated speech indicates the facetiousness of a message. We need to think outside the box to generate and decipher ironic comments. يبقى ده الإجابة. لما تلاقي الأوثر بتاع passage سأل سؤال وبعدين جاوب عليه، تعرف إن الحتة دي super important. بيفهمك المين ايديا بتاعت الباسج ويمكن يجي عليها سؤال وتبقى دي اجابته بعد كده في الباسج بتاعتك. لما تلاقي الاوثر بيسال سؤال وبيجاوب عليه، مهم جدا جدا الحته دي تهتم بيها. طيب هنا ايه اللي بيحصل بقى؟ ركز معايا يا عزيزي. هنا هو بيسال حضرتك سؤال، ليه بقى الايروني، ليه بقى السخريه الساركازم دي بتخلينا more creative؟ قال لك لان الساركازم ده بيتطلب من مخك انه يشتغل زياده شويه. ازاي؟ حضرتك مطلوب منك تقول جملة seriously من غير ما تضحك، ويبقى قصدك عكسها تماما. طب ازاي هعملها دي؟ تبتدي تفكر ازاي اقول الجملة دي بطريقة serious واللي قدامي يفهم ان انا بتريق. فده بيخلي مخي يشتغل زيادة شوية، مش بقول الكلام وخلاص، لا ده لازم افكر هقوله ازاي، هبص ازاي، التون بتاع كلامي هيبقى شكله ايه، اوكي، هختار الكلمات ازاي. طيب اللي واقف قدامك بقى بيسمع الساركازم بتاعك ده، مطلوب منه ايه برضو؟ انه ما ياخدش الكلام اللي انت قايله literally بالكلمات اللي انت قلتها، لا ده المفروض يفسر وقفتك ونظرتك وطريقة كلامك ويركب الكلام ده على الكلام اللي انت بتقوله فيفهم ان انت تقصد عكسه. فبالتالي الكلام بالساركازم بيحتاج مننا ايه؟ ان احنا نشغل مخنا. فلما نشغل مخنا بالطريقة دي ونعمل بعد كده حاجة فيها creativity زي امتحان
او كتابه essay مثلا او research او حاجه زي كده بيكون مخي more creative، فببتدي ان انا انجح اكتر. وهديك هنا بس يعني example سريع جدا عشان خاطر حضرتك تقدر تفهم الحته دي. عارف انت دايما في عيلتك او صحابك او كده مجموعه كده مع بعض، دايما بتحصل، يعني مش عايز اتريق على حد برضه، ده مش ساركازم ولا حاجه، بس عايز اوصل لك المعلومه دي. لو حد قال لكم نكته، لو انتوا 4 5 وحد قال لكم نكته، دايما في واحد او واحده من الجروب ما بيفهمش النكته. صح؟ ممكن يكون انت او ممكن يكون انت، اوكي، فما تزعلوش مني، بس دايما في الحد ده، يعني تلاقي الناس تقعد تضحك وبتاع، واحد كده مش فاهم انه بيضحكوا على ايه. اوكي، فلازم يجي واحد يقول له هو بيقول لك كذا كذا زي مش عارف ايه، تقوم تضحك. اوكي، الشخص ده مخه بقى مش كرييتيف قوي، لان فهمك للنكته يحتاج منك كرياتيفيتي. طيب هديك مثال احسن برضو علشان خاطر تفهم الحته دي اكتر. لو انتوا مجموعه 4 وواحد جه قال لكم نكته، هتلاقي في واحد او قبل ما النكته اصلا تخلص قاعد يضحك، مش علشان هو يعني مجنون انما علشان خاطر هو فهم النكته من قبل ما النكته تخلص، عارف ايه اللي هيتقال. اوكي، ده ذكي، ده عنده كرياتيفيتي عالي. واحد تاني بعد ما النكته تخلص على طول يقوم يضحك، ده برضو عنده كرياتيفيتي اقل شويه. واحد تالت يقعد له 3 4 ثواني كده اهو وبعدين يضحك عقبال ما فهم النكته. صح، حتى احنا بنقول له كده، تقول ها فهمتها دلوقتي؟ ماشي. وواحد رابع مفيش فايده، ما يفهم، ولازم نشرحها له، وبعد ما نشرحها له قلت ايه اللي بيضحك يعني، في ايه يعني؟ اوكي، عارفينه الغلس ده؟ دي الليفلز اوف كرياتيفيتي. تمام. وطبعا في واحد خامس بقى اللي هو بيضحك وهو مش فاهم اي حاجه، بس بيضحك علشان خاطر ايه؟ يبقى منظره حلو يعني. اوكي، اللي هو تقول نكته تلاقيه قاعد يضحك لوحده والاربعه التانيين ما ضحكوش، ساعتها تعرف بقى ان هو ايه، ان النكته اساسا بايخه وان هو بس بيعمل نفسه ان هو فاهم ومش فاهم حاجه خالص. اوكي. وفي النوع السادس اللي هو بيضحك لما يشوف ناس تانية بتضحك، اللي هو يعني ممكن ما يكونش اصلا سمع النكته، انما واحد قال نكته والناس التانية قعدوا يضحكوا فقام ضحك معاهم، ان هو يعني لما لقى ناس بتضحك قعد يضحك هو كمان وخلاص. اوكي، الحمد لله. ماشي، اللي عنده نكته حلوه يبقى يكتبها في الكومنتس. اوكي يا شباب. اوكي، طيب كده خلصنا الانجليش فيتنس وخلصنا الليسن بتاعنا. تعالوا نحل مجموعه من الكويستشنز وبعدين ناخد a short break. Let's go. Question 32. According to the passage, a common use of sarcasm is what? السؤال ده نوع ايه؟ general ولا specific ولا ايه بالظبط؟ طيب general specific شويه، لا ما احنا ما ينفعش يبقى general و specific شويه، دي احنا عايزين حاجه كده كده جامده كده. ها، طيب قول. general. طب تعال ناخد votes. مين شايف انه general؟ يكتب جي، يرفع ايده، يقول اي حاجه. طيب مين شايف ان السؤال ده specific؟ اوكي تمام. سؤال، لو انا في الامتحان ومش متاكد اذا كان السؤال اللي قدامي ده general ولا specific، انا مش عارف. اوكي، انا عندي مشكله ومش متاكد اذا كان السؤال ده general ولا specific. ايه اللي اعمله؟ عندك حل من اتنين. يا اما تجس، يعني تشوف ايه اللي احسن بالنسبه لك، انك انت تجس ان هو general او ان هو specific. اوكي، تقول لا شكله general اكتر تمشيها general، لا شكله specific اكتر تمشيها specific. يا اما ايه؟ يا اما تفترض ان هو general وتسيبه للاخر. طب ليه؟ لو انت سبته للاخر، افترضت ان هو general وسبته للاخر وطلع ان هو فعلا general، يبقى انت كده صح. طب لو انت سبته للاخر وطلع ان هو كان سؤال سبيسيفيك وانت اللي مش واخد بالك، خسرت حاجه؟ لا ما خسرتش حاجه. اوكي، يبقى الافضل لو انت شاكك افترض انه جنرال، سيبه للاخر and move on. اوكي يا شباب. يلا. Question 32. According to the passage, a common use of sarcasm is to what? طالما قلت according to the passage يبدو ان السؤال ده general.
طبعا هنا بيقول لك a common use of sarcasm، يبقى بيحدد لي حاجه معينه ومش بيقول لي المين ايديا بتاعت الباسج مثلا كلها. يبقى السؤال ده يمكن general يمكن specific. لو شاكك في الامتحان افترض انه general على طول وسيبه للاخر وروح على السؤال اللي وراه. لو طلع السؤال ده فعلا general انت صح، ولو طلع specific يبقى انت كده ايه، ما حصلكش ضرر ولا حاجه، انت مجرد وفرت وقتك انك تقعد تفكر يا ترى ده سبيسيفيك يا ترى ده جنرال، طب ادور عليه فين؟ سيبه دلوقتي، حل بقيه الاسئله وبعدين تعالى له في الاخر. يلا 33. As used in the passage, which word is most similar in meaning to serious في line 34؟ ده سؤال سبيسيفيك. السؤال ده سبيسيفيك سهل ولا سبيسيفيك صعب؟ محدش عارف يرد عليا، عارفين ليه؟ لان هو سهل ما هوش صعب، ولكنه بياخد وقت كتير فبالتالي صعب. يعني صعوبته مش في الفكره، صعوبته في انك انت لازم تشوف سايتيشن 2 3 4 في كذا حته لازم ترجع تقراها. تمام؟ لان ده مش سؤال فوكاب، يعني ما ينفعش تقول سيريس دي معناها ايه، لا انت لازم تقرا كل واحده منهم. اول حاجه لازم تقراها معنى كلمه سيريس في لاين 34، يبقى لازم ترجع للسنتنس الاصليه اللي فيها الكلمه الاصليه. ماشي 34. Some students relayed messages via email. لا I'm sorry دي اللي قبليها. They gave 30 pairs of university students a list of statements, half of which were sarcastic and half serious. يبقى نص الكلام كان sarcastic ونص الكلام كان ايه؟ serious. يبقى serious دي معناها ايه؟ عكس sarcastic، يعني مش سخرية. تمام. انهي واحدة بقى من دول اللي معناها مش سخرية؟ 11 وبعدين 17. تعال نقرا بتاعت 11 الأول. And I have found that sarcasm may also offer an unexpected psychological payoff. Unexpected يعني غير متوقعة. هل دي لها علاقة بمش سخرية؟ لا ملهاش علاقة خالص. طيب creative line 17. Instead of avoiding snarky remarks completely, our research suggests that used with care and in moderation, clever quips can trigger creative sparks. يبقى sarcasm بيعمل لنا creative sparks، بيزود الكرياتيفيتي بتاعتنا. هل ده يا شباب معناه حاجة مش sarcastic؟ No. Direct 21. Most perceive such comments as critical. يبقى الكومنتس اللي فيها تريقة دي الناس بتقول انها critical compared with more direct utterances. يبقى في كلام critical اللي هو sarcastic اكتر من الكلام الايه؟ الدايركت. يعني بقى direct يعني مش sarcastic، يبقى هي دي. طب overconfident 47 برضه عشان ضميري. قال لك هنا the recipients of the sarcastic emails were even more overconfident. دي اللي هي بنقول فيها ان الناس اللي سمعوا الناس اللي سمعوا الكلام الساركاستيك ده كانوا more overconfident، يعني كانوا واثقين من نفسهم او من البرسبشن بتاعهم بزياده. ملهاش اي علاقه بايه؟ بكلمه serious اللي هي not sarcastic. يعني مفيش غير سي احلى كده. اوكي طيب 34. As used in line 34, badly most nearly means. يبقى ده سؤال vocab. يلا بينا نشوف 34 badly. 34 badly. They gave 30 pairs of university students a list of statements, half of which were sarcastic and half serious. فين دي؟ أنا قريت لاين غلط ولا هي مكتوبة غلط؟ هي مكتوبة غلط. أوكي شفتوا النسخة الصيني دي عاملة إزاي؟ هي دي المفروض تبقى line 43. Thank you. Line 43 badly. 43 badly. 43 badly. Okay. The emailers had anticipated that 78% of the participants would pick up on the sarcasm inherent in their messages. That is, they badly overestimated their ability to communicate the tenor of the statements via email. يبقى badly overestimated دي اللي هي ان الناس افتكروا ان 78% من الناس هتفهم الساركازم بتاعهم، والحقيقة كانت كام؟ 56% زي ما شرحنا من شوية. يبقى هنا ايه اللي حصل؟ اللي حصل هنا ان هم كانوا فاكرين ان 78% هيفهموا، واللي فهموا بجد كانوا كام؟ 56%. ف they badly overestimated. badly هنا معناها ايه؟ regretfully بندم. unfavorably يعني غير مفضل.
inadequate يعني غير مناسب، وsevere يعني جدا يعني قاسي يعني قوي. ايه رأيكم؟ Which is the better answer, 34A ولا 34B? I'm going to take votes. 1 2 3. 34A. 34B. Okay. 34 يا شباب أنا شايف إنها هتكون A. ليه بقى؟ لأن السنتنس كانت بتقول إيه؟ badly overestimated. overestimated دي معناها إيه؟ إن هم كانوا wrong، كانوا غلطانين. badly overestimated يعني كانوا غلطانين قوي. إنما B معناها إيه؟ معناها wrong. inadequate يعني wrong يعني غير مناسب غير ملائم. لو أنا حطيت inadequately دي هيبقى عندي كلمة معناها wrong وكلمة تانية معناها wrong، فهيعملوا لي إيه؟ redundancy. مفهوم؟ يبقى B معناها إن هما كانوا غلطانين، و overestimated معناها إن هما غلطانين برضه، فكأني حطيت كلمتين ورا بعض بنفس المعنى عشان كده تبقى غلط. أما A بقول لك كانوا غلطانين جدا، غلطانين قوي. 35. The passage suggests that before the author's research, the negative picture of sarcasm 51 emerged because sarcasm met a specific question. عندي حل من اتنين، يا ارجع اقرا السنتنس اللي 51 يا ابص على الاجابات الاول. تعال نبص على الاجابات الاول. طبعا هنا بيقول لك ايه before the author's research، يبقى انا عرفت انهي باراجراف اللي بيتكلم عليه، يعني لو ما كانش قال لي لاين نمبرز حتى كنت عرفت، صح؟ تمام. ويمكن تكون اللاين نمبر دي على فكره ملهاش علاقه بالباراجراف اللي المفروض نقراه، هنشوف دلوقتي. The passage suggests that before the author's research, the negative picture of sarcasm. طب استنى هقول لك على حاجه حلوه، تعال نرجع ل 51 كده وبص على الحته دي حلوه جدا. فين 51؟ اهي. In 2015, my colleagues and I discovered an upside to this otherwise negative picture of sarcasm. يبقى line 51 دي بتتكلم على before the author's research؟ No. ده line 51 دي study 3، و study 3 دي اللي هي مين؟ ال author's research. طيب أمال فين اللي before ال author's research اللي احنا علمنا عليها لما قرينا من شوية، اللي هو مين؟ study 1 و study 2. يبقى الإجابة هتبقى موجودة فين؟ هنا. يبقى السؤال على كلمة negative picture of sarcasm اللي في line 51. إنما النيجاتيف picture of sarcasm دي جت منين؟ جت من الريسيرش اللي اتعمل before. يبقى كأن دي السايتيشن بتاعتي. شفتوا ازاي؟ طيب السايتيشن بتاعتي بدأ منين؟ من أول line 18 لغاية لما خلصنا الريسيرش التاني بتاع الايميل ده اللي هو line 49. طب كل ده هقراه؟ لا، هتبص الأول على الإجابات. Sarcasm can emphasize people's differences rather than their similarities. الاتنين studies اللي اتعملوا قبل الستادي بتاعتنا كانت بتتكلم على الاختلافات والsimilarities ما بين الناس؟ لا خالص. B. Obscure the actual intention of a communication. الساركازم ده obscure. يعني ايه obscure يا شباب؟ obscure يعني بيخبي النية الحقيقية بتاعت الكوميونيكيشن. يعني بيخلي الناس لما يتكلموا مع بعض ما يقولوش اللي بجد هم يقصدوه. تنفع. هنبص على السايتيشن برضه. C. Appear more prevalent in some cultures than in others. فيها comparison وفيها ايه؟ extra. و A كمان فيها على فكرة comparison وفيها extra. محدش قال خالص في سي على الكالتشرز ان في كالتشرز فيها ساركازم اكتر من تاني. محدش قال ان العرب مثلا عندهم ساركازم اكتر من الصينيين مثلا. Introduce humor inappropriately at otherwise solemn occasions. يعني ايه solemn؟ serious. occasions يعني ايه occasions؟ مناسبات. دي مالها extra. في اللي انا قريته قبل كده هل في اي حاجة كانت بتقول ان الساركازم هو لما استعمل الهيومر اتريق اضحك اهزر في المواقف السيريس؟ يعني اروح عزا واقعد اضحك؟
اكون واقف قدام المدرس بتاعي في الحصه واقعد اتريق؟ حد قال كده؟ مش موجوده خالص. الاوكيجنز دي مش موجوده. انا كنت بتكلم على فكره ان احنا نتكلم بساركازم او نتكلم سيريسلي، ما اتكلمناش على الاوكيجنز خالص. يبقى احلى اجابه بي. ليه بقى الساركازم عنده نيجاتيف بيكتشر؟ علشان هو بنقول فيه عكس اللي احنا نقصده. اوكي؟ طيب فين الحته بقى اللي بتقول ان احنا بنقول عكس اللي احنا نقصده؟ بص كويس جدا، هتلاقي ان الكلام ده موجود كتير من ساعه ما بدانا الباسج، ان كل كلامنا على ان احنا بنقول حاجه عكس الحاجه الليترال اللي احنا بنقولها. اوكي؟ مثلا هنا لما قال لك ايه allowing people to say exactly what they do not mean. اوكي، ده هنا التفسير بتاع الساركازم. بعد كده بدأ يتكلم على ان الساركازم هنا بص ان we perceive الكومنتس اللي فيها sarcasm دي critical compared to more direct utterances and so on. كل الكلام can be easily misinterpreted، ان ممكن نفهم الكلام غلط، وبدا يديني example على الايميل. يعني كلها بتتكلم على ان احنا نقول حاجه ونقصد حاجه تانية. ف this is the best answer even though ملهاش دليل واضح وسايتيشن واضحه. it is the best one، واحسن دليل ليها الباراجراف الاولاني اللي احنا اتكلمنا فيه. طيب بسرعه بس مستر كريم، هنا بيقول لك before the author's research، فانت جيت وقلت لنا ان السايتيشن اللي هي بتبتدي من هنا اللي هي research 1، هل ده الكلام ده كان صح؟ مش قوي. ليه؟ لانه قال لك before the author's research، ما قالكش الريسيرش اللي اتعمل before the author's research، ما حددش الريسيرش بس. طب ايه اللي before the author's research؟ كل حاجه من اول الباسج including الباراجراف المهم اللي احنا علمنا عليه في الاول، اللي بيقول لك ان الساركازم هو الverbal irony allowing people to say exactly what they do not mean، اللي هو this is citation اللي فيه الإجابة بوضوح. ف I would say إن هنا we can say lines، اكتب 4 و 5 هم دول السايتيشن بتاعنا اللي نقدر نجيب بيه الإجابة على طول. ماشي. 36. Which choice best supports the claim made by the author in line 64 to 66 that a particular result of her research was not surprising؟ ماشي. تاني، عايز إجابة بتسبورت الكلام اللي الأوثر قالته في لاين 64 ل 66 إن الريزلت من الريسيرش بتاعها was not surprising. أول حاجة نعملها إيه؟ نروح لسؤال ده specific. أول حاجة نعملها إيه؟ نعمل citation 64 ل 66، نشوف إيه الحكاية اللي هنا دي. Not surprisingly, the participants اللي في research 3 study 3 exposed to sarcasm reported more interpersonal conflict than those in other groups. يبقى الناس اللي كانوا بيدردشوا مع بعض بساركازم كان عندهم conflict، صراع داخلي أكتر من الناس التانية. ليه بقى الكلام ده مش surprising بالنسبة لها؟ أنهي واحدة من دول اللي تدل إن الكلام ده مش surprising بالنسبة لها؟ هعد ال 5 وبعدين هاخد votes. 1 2 3 4 5. مين شايف الإجابة A؟ الإجابة B؟ الإجابة C؟ الإجابة D؟ أوكي، تعالوا نبص عليهم بس. 1 ل 2. Sarcasm involves constructing or exporting contradiction between intended meanings. اوكي، خد بالك دي كانت تنفع برضو للسؤال اللي فات. يبقى نيجي على السؤال اللي فات، شفت ازاي لما بنقرا تاني؟ lines 1 ل 2 كمان تنفع للسؤال اللي فات اللي هو 35. طيب هل هنا تعريف الساركازم ده دليل ان it was not surprising ليها ان الناس عندهم صراع داخلي؟ ملهاش اي علاقه. طيب 12 to 14. The use of sarcasm in fact appears to promote creativity. هل ده دليل على ان الناس هيبقى عندها conflict؟ No، ده بقول لك بيعمل لنا creativity. اللي وراه 21 ل 26. In one study published in 1997, 32 participants read scenarios in which, for instance, one person did something that could be viewed negatively and a second person commented on the behavior to the first person, either literally or sarcastically. هنا بشرح لك الستادي اللي اتعمل ده ما فيهوش حاجة عن الكونفليكت، الصراع الداخلي. 26 to 27 آخر واحدة، يا رب تكون صح وإلا هيبقى عندنا مشكلة كبيرة.
consistently participants rated sarcasm to be more condemning than literal statements. الناس اللي شاركوا في الاكسبيرمنت rated الساركازم to be more condemning يعني فيها اتهام، بتزعلني زيادة. إن الحاجات اللي فيها ساركازم كانت بتزعلنا زيادة، بتضايقنا زيادة، بتيجي علينا زيادة more harsh عن ال literal statements. طب لما واحد يريت الحاجة دي لنفسه يبقى ده اسمه إيه؟ إحساسه الداخلي، صراعه الداخلي. أوكي؟ يبقى ده ال inner conflict بتاعه، إحساسه بالكلام بتاع الساركازم إنه بيضايقه أكتر من إحساسه بمضايقة لو حد قال له الحاجة دي في وشه، زي ما إحنا شرحنا قبل كده. أوكي؟ ليه بقى not surprising للأوثر بتاعتنا؟ لأنها already قرت وشرحت study number 2 أو 1 اللي بيقول فيه إن الناس حست بكذا، يبقى هي already عارفة إن الناس حاسة بالحاجة دي. easy peasy easy peasy. هناخد 5 minutes break شباب and then we will come back نحل بقية الباسج دي، فاضل فيها شوية أسئلة بسيطة and we will move on afterwards to our writing. Let's go. 5 minutes ما تغيبش عليا. اتفضل.
اوكي حضرات، break is over. يلا بينا بسرعة نحل مع بعض the following questions. Question 37. Based on the passage، ده هنا سؤال شكله ايه؟ part 1 وده part 2. حلو. Based on the passage, which choice presents a possible interpretation arising from the results of the 2015 study conducted by the author and her colleagues. يبقى عايزين ايه؟ عايزين possible interpretation يعني تفسير. خد بالك من possible معناها ان السؤال ده ماله hard شوية. عايز تفسير محتمل، يعني مش شرط يكون موجود بالنص في الباسج. نتيجة للresults بتاعت ال 2015 study. Now لازم الإجابة الصح تكون فين؟ بعد الريزلتس بتاعت ال 2015 study. صح ولا غلط؟ غالبا مش كده؟ طب تعالى نبص. 37A 58 ل 61. طيب for instance, they had to think of a word that was logically linked to a set of 3 provided words. For example, manners, round, and tennis linked to table. هي دي فعلا؟ اوكي ماشي، حلو قوي. هل دي يا شباب فيها تفسير للريزلتس بتاعت الستادي؟ No. طيب ليه ما فيهاش تفسير للريزلتس بتاعت الستادي؟ حد يقول لي. يبقى احنا ما حددناش فين الريزلتس بتاعت الستادي. الريزلتس بتاعت الستادي موجوده فين؟ Not surprisingly حصل كذا. More interestingly حصل كذا. اهي results. يبقى الريزلتس موجوده هنا. يبقى الاجابه اللي قبل 64 غالبا هتكون wrong. يبقى دي غلط ودي كمان غلط. ليه بقى؟ علشان دول before results. طيب ينفع دي او دي؟ تعال نبص. 64 ل 66. Not surprisingly, the participants exposed to sarcasm reported more interpersonal conflict than those in other groups. استناني بقى. مش دي كانت السايتيشن بتاع السؤال اللي قبله؟ صح؟ يبقى ممكن نستعمل ترتيب هاك ونقول ان الاجابه لازم تبقى بعد 66. يبقى الاجابه دي على طول. طيب غير ترتيب هاك. الريزلت ده، الريزلت اللي قدامك اللي انا لسه قاريه 64 ل 66 بادئ بكلمه ايه؟ not surprising. يعني كأن ده شيء كان ماله متوقع already. ما هواش ريزلت كبير يعني. غالبا مش هو ده اللي بيسألني يعني. يبقى اقدر اقول هنا كمان فيها ترتيب هاك. التلاتة دول بقى كمان فيهم ترتيب هاك. اوكي يا شباب؟ اعملها لكم فيها كده شادو. يلا يبقى الإجابة دي. طب نتأكد إن دي صح بليز. 68 ل 71. This effect emerged for both the deliverer and recipient in the simulated conversation, but only when the recipient had picked up on the sarcasm in the script. دي result إن الكرياتيفيتي زادت عند الريسيبينت والديليفرر، بس زادت only لما الريسيبينت إيه اللي جراله؟ فهم إن ده sarcasm. يعني لازم هو يفهم إن في سخرية علشان يبقى كرياتيف. تمام؟ حلو قوي. كلام جميل. يبقى دي الإجابة الأحلى. ارجع بقى بالمعلومة دي هنا فوق. ايه بقى possible تفسير للكلام ده؟ People who perceive sarcasm well tend to be creative. جميلة. Perceive sarcasm well tend to be creative. كلها موجودة في السايتيشن بالنص. B. People who frequently employ sarcasm tend to be logical. غلط. People who enjoy creative activities tend to be combative. لا، أنا عايز كلمتين. إيه هما؟ sarcasm و creative. D. People who seek logical connections tend to be conversational. غلط. أنا عايز مين الكلمتين اللي أنا عايزهم؟ sarcasm و creative. الإجابة الوحيدة اللي فيها sarcasm و creative هي إيه؟
طبعا ممكن نقول ان اجابه A والاجابه C similar answer choices، الاثنين فيهم creative، في حاجات كتير قوي، بس الاجابه واضحه زي الشمس مش محتاجه كعبل. 13. The main purpose of the last paragraph، سؤال specific بيسالني على last paragraph is to. انا قريت ال last paragraph، ممكن ارجع له تاني، بس تعال نبص على الاجابات الاول. Provide a practical application of theories explained in the passage. Address a possible challenge to research explored in the passage. Put forth a potential explanation for results discussed in the passage. Offer a compromise position between two interpretations considered in the passage. Two interpretations دي فيها number hack ودي مالها wrong extra. ما كانش فيه two interpretations موجودين، كان فيه 3 studies وفي النهاية كان فيه only one thing or one result، ان ال sarcasm بيؤدي ل creativity، مفيش 2 حاجات. تمام؟ حلو. بص بقى الإجابة A، مين موافق معايا انها غلط؟ مين موافق ان ايه غلط؟ ليه بقى؟ بص. Provide a practical application of theories explained in the passage. هو الباسج كان فيها theories؟ لا، كان فيها studies research مش theory، انا اثبتها. طب practical application يعني تطبيقات عملية، الكلام ده مش موجود خالص. اقرا الباراجراف الاخير، احنا قريناه قبل كده. بص بقى الخدعة، ناس كتيرة قوي لما جت تحل السؤال ده حلت الإجابة بيه. عارفين ليه؟ لأن الباراجراف الأخير لما يأدرس a possible challenge، يتكلم عن challenge محتملة، عن تحدي محتمل، عن مشكلة محتملة. To research explored in the passage يعني إن الكلام اللي قلناه في الباسج ده فيه مشكلة. مش دي من الحاجات اللي دايما بتيجي في الساينس أو social science passage في الباراجراف الأخير؟ فلو أنت ما قريتش الباراجراف الأخير ده احتمال كبير قوي تختار إن الإجابة B، لأن ده شيء طبيعي عادة بيحصل، ولكن في الحقيقة هنا مش هو ده اللي حصل. بدي فيها confusion وطبعا extra information. امال ايه اللي حصل في الباراجراف الاخير اللي احنا قريناه من شويه؟ ان احنا عملنا explanation للresults اللي هي كانت ايه؟ الكويستشن اللي كان بيقول why plus الانسر. فاكرين لما قلنا لو الباراجراف ده فيه question وانسر يبقى مهم جدا وركز فيها؟ هي دي. اخر باراجراف كان بيقول لك طب ليه بقى الكلام ده بيحصل؟ ايه التفسير؟ ورد عليك، يبقى ده الاكسبلانيشن. حلو، يبقى الاجابه سي احلى واحده. نايس. اوكي، فضل عندنا سؤالين. graph. According to the figure, which choice represents the approximate mean perceived conflict rating؟ او مراجع واشوف فين perceived mean conflict مش عارف ايه دي. طيب انا ما عنديش هنا الاكس والواي، تعالوا نشوف النسخه الثانيه. فاكرين احنا عندنا نسخه ثانيه شكلها مش حلو بس ما فيهاش الغلطات المطبعيه. there you go. كبرها لكم هنا اهي. mean perception conflict rating، يبقى انا بدور على ال y. تمام؟ حلو كده؟ تمام. نرجع تاني بقى لبتاعتنا. يبقى انا بدور على ال y. انهي y بقى اللي مالها؟ expressing sincerity. طيب يبقى شوف فين expressing sincerity دي؟ expressing sincerity. ادي البار وانا عايز الواي بتاعها، الواي بتاعها بكام؟ تقريبا 5. طب هل هنا في اجابه تقريبا 5؟ في 5، يبقى احلى اجابه مين؟ دي. سهله؟ سهله جدا. كل اللي عليك تعمله بس انك تاخدها واحده واحده كده بهدوء علشان خاطر تفهم الاجابه. Which statement is best supported by the data in the figure؟ يبقى ادي سؤال جراف تاني، واللي فوق كان جراف برضو، اكتب عليه. يلا. Participants receiving sarcasm had approximately the same perceived conflict rating as those expressing sarcasm. يبقى اللي بيريسيف عنده تقريبا the same y زي اللي بيexpress. تعال نشوف فين receiving sarcasm بالاورنج اهي. فين expressing sarcasm اهي. هل الاتنين دول تقريبا زي بعض؟
yes. يبقى الإجابة A ممتازة. طيب السؤال ده سؤال graph only ولا سؤال graph and passage؟ graph only، ما طلبش مني حاجة من الباسج. طب طالما سؤال graph only والإجابة A 100% صح، أنت متأكد إنها صح، لازم تتشيك الباقي؟ لا مش شرط. طب لو سؤال graph وباسج ولقيت الإجابة A صح بالنسبة للجراف، لازم تتشيك الباقي، لأن ممكن كلهم يبقوا صح بالنسبة للجراف وتبقى التريك عند الباسج. طب عشان ضميرنا بسرعة. Participants receiving sincerity had approximately the same as those expressing sincerity. هل receiving و expressing sincerity اللي هم دول قد بعض؟ ها؟ تقريبا الله استنى بقى. تقريبا بس واضح ان مين؟ ان اللي على اليمين اكبر من اللي على الشمال. whereas الاتنين دول كانوا تقريبا قد بعض بالظبط. انما دي ودي في ما بينهم شويه فرق. يبقى بي مش وحشه. اوكي؟ بي مش وحشه. حط عليه اكس صغير. كمل. Participants expressing sarcasm had a lower بتاع than those expressing sincerity. Expressing sarcasm أقل من expressing sincerity. ادي expressing sarcasm وادي expressing sincerity. اللي على اليمين أقل من اللي على الشمال؟ No. يبقى دي غلط خالص. خدت بالك من استخدام الأكس؟ لما يبقى حاجة متأكد إنها غلط خالص بحط أكس كبيرة على الحرف. لما حاجة يكون فيها شك شوية بحط أكس صغيرة جنب الحرف. اتعود على الطريقة دي وانت بتحل عشان في الامتحان لو محتاج ترجع لحاجة تاني. Participants receiving sincerity had a higher بتاع than those receiving sarcasm. Receiving sincerity أعلى من receiving sarcasm. Receiving sincerity أعلى من receiving sarcasm. صح؟ لا غلط خالص. اوكي؟ يبقى دي غلط خالص. طيب B مش وحشة قوي بس A أدق، وهنا بيقول لك إيه؟ best supported. يبقى هنختار A أحلى من B. اوكي؟ بص على النسخة التانية الأصلية يمكن يكون شفتوا أنا بقول لكم عبقري وأنتم مش بتاخدوا بالكم من الموضوع ده. دي الجراف الأصلية اللي بجد. بصوا الفرق ما بين الاتنين دول كبير إزاي؟ دي اللي هي الإجابة B. غلط خالص، في فرق كبير. إنما دي اللي هي الإجابة A، الاتنين قريبين جدا من بعض. ماشي؟ Number question 41. يبقى هي كان المفروض يبقى شكلها كده. نعم طبعا في ناس بقى غلسه هتقول لك طب مستر كريم كنا حلينا من النسخه دي وخلاص، طالما عندنا نسخه كويسه ليه عذبين نفسنا في النسخه دي؟ بص لما بيتعمل زوم عليه شكله ايه؟ كلام مش واضح، كلام شكله وحش، عشان كده انا ما حليتش منه، انما بنرجع له لو في حاجه شاكين فيها. اوكي يا بكره؟ الحمد لله. يلا بينا دلوقتي يا اعزائي نرجع نعمل الرايتنج باسج. لا استنى. كان في عندنا سؤال كنا سايبينه صح؟ شفتوا بقى انا افتكرت ازاي؟ question 32. قلنا general ولا specific مش مهم دلوقتي، خلاص انت كده حليت. According to the passage, a common use of sarcasm is to what? Provide amusing anecdotes, support alternative viewpoints, express uncomfortable emotions, communicate negative feedback. Now كل واحدة من دول ممكن تكون صح لوحدها، إنما الباسج اتكلمت على أنهي واحدة من دول as a common use of sarcasm. amusing anecdotes دي غلط خالص، محدش قال ان الساركازم بنستعمله علشان نضحك ونهزر. اوكي؟ انما الساركازم قلنا بنستعمله عشان نعمل ايه؟ نقول عكس اللي احنا نقصده بطريقة negative. communicate negative feedback اللي هي كانت فيها كلمة critical، كان فيها كلمة negative، كان فيها كلمة sarcasm، كان فيها كلمة irony. كل الحاجات دي استعملناها خلال الباسج. بنقول ان احنا بنقول حاجة نيجاتيف بطريقة شكلها عادية. اوكي؟ بطريقة شكلها serious. وقلنا example في واحدة من الستاديز انك انت لما تقول للحد الحاجة النيجاتيف دي بطريقة بتزعله اكتر من لو قلتها له بطريقة مباشرة وهكذا. ماشي؟ يبقى amusing دي extra. support alternative viewpoints. الساركازم بيقوي بيدعم الآراء المختلفة، ملهاش علاقة extra.
express uncomfortable emotions. عندك إحساس مضايقك، عندك حاجة مضايقاك فتقوم تستعمل sarcasm، برضو ما حدش قالها. طبعا مفيش بوضوح موجود في الباسج في حتة معينة، يمكن كلمة communicate negative feedback دي يمكن، بس it is the best answer. نعم، لو افترضنا ان ده سؤال specific يا شباب، مش عارفين هو specific ولا general. لو افترضنا specific والspecific question ده أول question عندي، يبقى غالبا الإجابة بتاعته هتبقى فين؟ في البداية. طيب. We use it to humorously convey disapproval or scorn. Pal, don't work so hard, a boss might say, for example, on catching assistant surfing the web. يبقى الساركازم عامة بنستعمله humorously بس مش بهدف ان نضحك. خد بالك في فرق ما بين الإجابة ايه اللي كانت بتقول لك نضحك وما بين humorously. هنا بنستعمله بهزار علشان نبين disapproval or scorn، دول negative words. يبقى لو السؤال ده specific، ولو ما هواش specific حتى الإجابة موجودة في الباراجراف الأولاني اللي بيقول لك فيها we use it علشان نعمل ايه؟ disapproval أو scorn، يعني علشان نبين إن إحنا رافضين الحاجة دي أو إن إحنا مش عاجبانا الحاجة دي. يبقى الإجابة دي هي أحلى إجابة بتاعت negative feedback. amusing معناها funny، وفي كلمة humorous بس دي فيها confusion. ليه بقى؟ لأن بيقول لك provide amusing anecdotes. كلمة anecdotes دي هي اللي extra. anecdotes يعني قصة قصيرة. هل الساركازم، هل التريقة دي السخرية، حد قال إن إحنا بنستعملها في قصص صغيرة؟ no. ده حتى الاكزامبل اللي اداهولنا في الباراجراف الاولاني لما اقول للموظف بتاعي في الشغل يا عم بالراحه شويه انت كده هتتعب نفسك من كتر الشغل، دي مش قصه. اوكي، يبقى ما حدش جاب سيره القصه، يبقى دي اكسترا انفورميشن. باسج غلسه الى حد ما، بس الحمد لله we did it and I think we did it well. So social science lesson خدناه، English fitness خدناه، حلينا الباسج. يلا بينا على الرايتنج بتاع الامتحان ده، الباسج نمبر 3. انا اعملها super quickly بليز، كله ينتبه معايا وساعدوني، عايز اعرف الاجابات بتاعتكم بسرعه وانا بحل. اوكي، are you ready? Are you ready? Are you ready? Are you ready? No? ماشي. May 2019 US writing passage 3. Insulation work is heating up. The goal of reducing energy costs has brought fresh attention to a feature of buildings that usually goes unseen, insulation. في هنا comma ناقصة. The layer of material inside walls, under floors, and around pipes. وهنا في برضو comma ناقصة. وهنا المفروض يكون في comma. طبعا أنا كده صلحتها يعني، ماشي؟ لأن هنا عندي إيه؟ 3-part parallelism. 3-part parallelism. غلطة اسمها 5.4 عندنا في المنهج بتاع level 2 parallelism. اوكي؟ أنا هنا بقول لك the layer of material inside. 1 walls، 2 under floors. inside walls 1، 2 under floors، و3 around pipes. لازم يكون في 1, 2, 3. الوحيدة اللي فيها كوما هنا وكوما هنا هي سي. Number 24. According to the Environmental Protection Agency, updating a building's insulation and adjusting the amount used can lower energy costs by about 15%. Homeowners, business owners, and 3-part parallelism تاني in municipalities. بقول لك homeowners, business owners, and noun على طول. noun, and noun. 3-part parallelism. 5.4 parallelism. يبقى الإجابة لازم تكون إيه؟ municipalities بس، من غير أي حاجة تانية قبلها. ولا also ولا those ولا in. noun, and noun. super easy. سؤالين parallelism على الصبح كده. ماشي. There are 2 main types of insulation workers. Floor, ceiling, and wall insulators who install insulation in private residences, and mechanical insulators who work primarily in commercial buildings. The US Bureau of Labor Statistics expected both types to see lots of jobs happening. Lots of دي مالها informal. يبقى ده يعتبر سؤال register اللي هو السكيل بتاعته ايه؟ formal ولا informal؟ الإجابة الformal حلوة، الإجابة الinformal وحشة، والإجابة اللي too formal وحشة. طيب. All these jobs, the US Bureau of Labor Statistics expects both types to see all these jobs. هنا ملهاش معنى أصلا. هنا بقول لك lots of jobs happening يعني في jobs كتيرة هتيجي. job growth يعني الجوبز هيزيدوا. اوكي. employment يعني all these jobs هنا ملهاش معنى.
ملهاش معنى، وكمان تعتبر يعني الفيز دي هنا ملهاش معنى زي ambiguous pronoun، فدي doesn't make sense here meaning. اوكي اقراها حتى. The US Bureau of Labor Statistics expects both types to see all these jobs the coming years. يعني نوعين من الوظائف هيشوفوا all these jobs in the coming years. هيشوفوهم ازاي يعني؟ ازاي هتشوف الجوب؟ هشمع job growth. حلوة دي. اوكي to see job growth the coming years. يبقى الاثنين النوعين من ال installation workers هيشوفوا job growth، يعني هيلاحظوا زيادة فرص العمل. دي دي مالها too formal، يبقى غلط. اوكي طب هتقولي عرفت منين دي too formal؟ عرفت منين دي informal؟ سؤال register. خدت بالك من formal و informal؟ هتستخدم الكلمة العادية، مش الغريبة اللي انت ما سمعتش عنها زي دي اللي غالبا هتبقى too formal، ولا الكلمة العادية اللي احنا بنقولها في كلامنا زي اقول لك a lot of jobs happening. دي برضو مش مظبوطة قوي. انا عايز الكلمة المعتدلة اللي تليق مع بقية الباسج، اللي عادة بتكون واضحة بالشكل ده وبتكون قصيرة غالبا، مش طويلة كده زي الإجابة دي. 26. The number of floor, ceiling and wall insulators، وهنا المفروض يكون في comma، insulator jobs is anticipated to rise from 23,300 to 29,400 من سنة كذا لسنة كذا. طيب ده سؤال جراف، بس ركز. سؤال الجراف في الرايتنج ممكن يكون له علاقة بالجراف بس، وممكن يكون له علاقة بالجراف وكمان له علاقة بالباسج. يعني ما ينفعش الإجابة ألاقيها صح في الجراف وأقول خلاص دي صح وخلاص، لازم كمان تتأكد إن لها معنى في بقية الباراجراف ده أو السنتنس. ماشي. تاني. The number of floor, ceiling and wall insulators اللي هو ده في التيبل أهو، الجراف بتاعي تيبل، is anticipated to rise من 23,300 ده هنا بالthousands، يعني 23.3 يعني 23.3 thousand اللي هي 23,300 صح، to 29.4 اللي هي 29,400 من سنة 2012 ل 2022. 100% صح بالنسبة للجراف. طيب هيقل من 42 ل 29؟ لا، هيكلايم a total of 42,000 من 23 ل 29. الفرق ما بينهم 23,000 ل 29,000. الفرق ما بينهم 42,000؟ أكيد لا. increase by 23,000 هو كان 23,000 وهيصبح 29، يبقى الزيادة بتاعته 23,000؟ لا، الزيادة بتاعته 6,000 تقريبا. يبقى الإجابة الصح إيه؟ يبقى هنا كل الإجابات B و C و D طلعوا غلط بالنسبة لمين؟ بالنسبة للجراف. وطالما طلعوا غلط بالنسبة للجراف يبقى خلاص هما غلط خالص. لو كان عندي إجابتين بقى صح بالنسبة للجراف ساعتها لازم أشوف مين اللايقة أكتر في الباسج. ماشي. A gain of 26%. Period. Mechanical insulator jobs should see even greater gains. فين mechanical دي؟ أهي. With a 47% increase in jobs by 2022. The expected growth rate of insulation jobs as a whole, دي as مش is, at 38%. اهو ادي 38%، وده التوتال. توتال اللي هو ايه؟ as a whole. insulation jobs as a whole يعني كلهم، يعني ده plus ده. ال expected growth rate of insulation jobs total is 38%. صح. يبقى الإجابة ايه مالها؟ صح. اوكي. طب B قال لك ال 38% دي بتاعت some other insulation jobs. التيبل ما فيهوش other insulation jobs. Insulation jobs in commercial buildings ما فيش عندي هنا commercial buildings. اوكي. Insulation jobs in homes ما عنديش هنا كلمة homes. طيب لو افترضنا ان دي ال commercial buildings ودي ال homes، هل اي واحدة فيهم 38%؟ يبقى برضو غلط. يبقى حتى لو انت مش فاهمها قوي لازم 27 تكون ايه. خلاص؟ تمام. Indeed, the number of jobs for insulation workers may ultimately increase even more than projected because the field is changing in ways that provide additional opportunities. For example, many customers, especially those working on new building projects, are requesting non-toxic insulation materials made from renewable resources.
For years, workers have used a sprayable polyurethane foam that is relatively inexpensive and easy to apply. Meanwhile, this foam is made from a non-renewable resource and has been deemed unsuitable for use. يبقى meanwhile دي بتربط ما بين two sentences مالهم فيهم contrast. ده سؤال transition. الأولانية بتقولك إن الفوم ده سهل وجميل ورخيص وموجود منه كتير حاجات كلها حلوة. النص التاني بيقولك ماله إنه بيضر الانفايرمنت وunsuitable و non-renewable resources يعني حاجة نيجاتيف. يبقى لازم يكون عندي إيه؟ contrast. الوحيدة اللي بتعمل contrast هي C. Easy? 29. This foam is made from a non-renewable resource, petroleum, and has been deemed unsuitable for use by environmentally conscious building groups. unsuitable هنا ده vocab. المادة دي unsuitable يعني غير ملائمة، اللي ما يعرفش يكتبها. unsuitable يعني غير ملائمة. unreasonable يعني مش معقولة، غير معقولة. incoherent يعني not consistent، مش ثابتة. inauspicious يعني ايه auspicious يا شباب؟ مين يعرف؟ inauspicious unlucky. في حد بيقول لي unlucky على اساس ان auspicious معناها lucky، صح؟ طيب inauspicious معناها انه مش بيؤدي النجاح، مفيش منه امل. اوكي؟ برضه ما تنفعش. يبقى مين احلى اجابه؟ يس؟ اوكي، برافو عليكم يا شباب. يبقى 29 احلى اجابه A. اوكي؟ حلوه، يلا بينا. So 29A ان استخدام الفوم ده is unsuitable، غير ملائم. These groups are instead recommending cotton denim insulation. عايزين نستعمل حاجة جديدة اسمها cotton denim insulation which is made from industrial scraps. طيب صح is دي؟ recommending cotton denim insulation singular which راجع على cotton denim insulation و is راجع على which يبقى is كمان singular. طب present tense present tense are recommending يبقى is جميل. 31 is made from industrial scraps or cellulose insulation. خد بالك بقى 31 دي tricky شوية. هل أقول scraps or insulation cellulose insulation سواء A أو B، A و B الاتنين فيهم or، ولا أشيل الأور خالص وأحط colon أو semi colon؟ مبدئيا دي ما تنفعش. حد يقول لي ليه؟ علشان في semi colon، والسنتنس اللي بعد السيمي كولون بتقول ايه؟ cellulose insulation composed of recycled paper natural fiber. composed دي weak verb، فكده ورايا ايه؟ incomplete sentence بعد السيمي كولون غلط، يبقى دي بره اللعبة. طيب ينفع يكون في كولون ورا incomplete؟ ممكن. طب كوما اور ولا اور؟ سيبها دلوقتي، المهم انا عايز اور ولا مش عايز اور؟ ببساطة ركز. لو السكرابس دي هي الحاجة اللي انا بتكلم عليها وبفسر لك ان دي عباره عن cellulose insulation، يبقى لازم تختار الاجابه سي. في حاجه اسمها scraps نقطتين، ايه هي السكرابس دي؟ cellulose insulation. انما لو السكرابس دي حاجه والcellulose insulation دي حاجه تانية، دول حاجتين، يبقى لازم احط ما بينهم ايه؟ or. هل بقى هم حاجتين احط ما بينهم or، ولا هي حاجه واحده بفسرها لك فاختار سي من غير or؟ ركزوا قبل ما تردوا. طيب في تفسير ثالث ان هي حاجه واحده. اوكي؟ ان هي حاجه واحده. ايه هي؟ ان السكرابس هي cellulose insulation. في الحاله دي احطها لك between two commas parenthetical remark. يبقى اقول لك بالظبط كده، يبقى اقول لك مثلا ايه؟ القلم or the pen، يعني من between brackets بقول لك ان القلم ده اللي هو اسمه the pen is كذا كذا. تمام؟ حلو. which one؟ تعال نتاكد بس من النسخه الثانيه ان السؤال ده ما فيهوش حاجه كده ايه تريكي.
لان احتمال يكون في غلطه مطبعيه، بالذات لما بيكون في كوماز وحاجات زي كده لازم تتاكد، والا ممكن تضيع الدنيا لسبب يكون يعني ملوش لازمه. اوكي ثانيه واحده. هي نمبر كام كانت؟ شفت بقى ازاي الغلطه كانت هتضيعنا. which is made from industrial scraps semicolon or cellulose insulation comma. اوكي، وهنا semicolon وهنا كوما بس وهنا كوما or. اوكي طيب، يبقى تعالى نصلحها. يبقى عندي semicolon في A كوما or semicolon كوما. افتكروها ها؟ يبقى هنا عندنا ايه؟ اعملها بالاورنج كده. ثانية واحدة. هنا عندي semicolon or وبعدين B عندي كوما or صح مش كده؟ C عندي ايه؟ لا semicolon بس، ودي عندي كوما صح كده؟ طيب يبقى C غلط ليه؟ علشان غلطة السيميكولون اللي احنا قلنا عليها من شوية مش كده؟ ما هي C بدل دي، يعني هي في الإجابات. يبقى C غلط علشان سيميكولون وراه incomplete. طب دي غلط ليه؟ تعال نبص. industrial scraps كوما من غير or cellulose insulation، يعني كاني بقول لك scraps دي 1 والcellulose insulation دي 2، المفروض يجي بعد كده كوما and 3 وده مش موجود، يبقى دي فيها parallelism. طيب احط سيمي كولن or ولا احط 2 كوماز؟ 2 كوماز. يبقى انا عندي كده scraps comma or cellulose insulation comma composed. مفهوم؟ والاتنين كوماز دول بيعملوا لي ايه؟ a positive. يبقى الاجابه B عشان هي دي اللي فيها 2 كوماز. ركز بقى معايا في اللي جايه دي. يجي واحد يقول لي مستر كريم بس السنتنس اللي وراها بتقول لك both، يعني هما حاجتين، يبقى السكرابس والسليلوز دول حاجتين، يبقى غلط كده. لا، السكرابس اللي هو cellulose insulation is composed of what؟ 1 recycled paper and 2 natural fibers. Both of these materials اللي هما مين؟ recycled paper و natural fibers. تمام؟ are safe, low in toxins and sustainable. Period. They are less difficult to remove from homes than polyurethane foam. ماشي، ده سؤال reading. عايز set up the information that follows in the sentence. طب كمل بقية السنتنس. Requiring specialized equipment and additional workers. يبقى حاجة محتاجة equipment مخصوص و workers زيادة تبقى less difficult. Cellulose insulation can be installed with a spray. ممكن نرشه كده بالسبراي. فده محتاج specialized equipment و more workers؟ برضو لا. They are not necessarily as energy efficient. ملهاش علاقة خالص. They are also more labor intensive to install. يعني ايه labor intensive؟ يعني بيحتاجوا مننا labor زيادة. يعني labor زيادة يعني شغل زيادة. ليه؟ عشان محتاجين specialized equipment و additional workers. ماشي؟ حلو. طيب طبعا الإجابة A كمان فيها غلطة، انه بيقول لك to remove from the homes، وبقية السنتنس بيقول لك ايه؟ to apply. يعني انا بتكلم عن ان انا احطه، والاجابة ايه؟ بتتكلم عن ان انا اشيل. 33. It seems likely that workers who are skilled in installing these new materials will be in great demand in the coming years. Devin O'Brien, owner of a New York insulation company, says, استناني بقى. Devin O'Brien, comma, owner of a New York insulation company, says ده الverb. صح؟ وديفن ده السبجكت. طب السبجكت والverb يبقى ما بينهم ايه؟ 2 commas او 2 dashes. a positive. صح؟ طيب هنا already في كوما صح، يبقى لازم هنا يكون فيه كوما مش داش، يبقى دي ما تنفعش، دي تنفع، دي ما تنفعش، دي ما تنفعش. easy؟ easy. اوكي يا شباب، الهوم ورك بتاعنا يا اعزائي to finish up this test completely
will be to do the following إن شاء الله. حضراتكم مطلوب منكم تعملوا لي أعزائي في امتحان May 2019 International آخر passage في ال reading passage 5 وآخر passage في ال writing passage 4، وبكده نكون خلصنا الامتحان العظيم الصيني اللي فيه spelling mistakes كتيرة ده إن شاء الله. See you next time.